السلام عليكم. مرحبا بكم في الفيديو رقم 3 من لا سيري تاع لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك او الموجات الميكانيكية المتوالية الدورية. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الجزء الاخير اللي فيه لا ديفراكسيون اي اسكو سا في دير ان ميليو ديسبيرسيف. بالنسبة للا ديفراكسيون اون عرب سي ظاهرة الحيود. ظاهرة الحيود اشنو كنقصدو بها؟ سي une modification de la direction de propagation d'une onde périodique. Onde rencontrant une ouverture avec la condition de A est inférieur ou égal à l'onde. شنو كنقصدو بهادشي؟ الحيود أو ظاهرة أو la diffraction هي la modification de la direction de propagation تاع واحد l'onde. يعني تغير اتجاه، يعني انتشار واحد الموجة دورية. تغير فين غادي يبان لي انا عندي في الشكل هنا تغير تاع الاتجاه. هنا شوفوا معايا الموجات او بيان لي زوند انسيدونت، الموجات الواردة. هاد الموجات دابا راه غاديين في هاد الاتجاه، هذا هو لو سونس بوزيتيف تاعي. الموجات غاديين في هاد الاتجاه. اش كيطرى ليهم؟ كيتموديفيو onde rencontrant une ouverture. هاد لي زوند اللي جايين عندي بيريوديك، بيناتهم واحد لا بيريود تي واحد لا بيريود لوندا، كيوصلوا لهاد الفتحة ا اللي عندها واحد العرض ا. مثلا هاد ا يقدر يكون مثلا 2 ملم 3 ملم على حساب التمارين. شوف تموديفيات لا ديريكسيون، ما بقاوش هاد الموجات غاديين مقادين بحال ولاو غاديين سيركولير. دونك هذه هي لا ديفراكسيون. وباش طرا ليا هاد لا ديفراكسيون عندنا واحد لا كونديسيون، اون سول كونديسيون، هي اشنو؟ خاص تكون عندي ا انفيريور او ايكال ا لوندا. هاد الفتحة هادي اللي هنا خاصها تكون صغر من طول الموجة، لا لونغور دوند. مفهوم؟ بالنسبة لهاد لي زوند انسيدونت، هادو كتسمى اوند انسيدونت او الموجة الواردة. هادي كتسمى اوند ديفراكتي او الموجة المحيدة، يعني اللي طرا عليها ظاهرة الحيود. لوند ديفراكتي ا لا ميم ان اي لوندا كو لوند انسيدونت. هاد الموجات ما كتبدلش فيهم لا فريكونس، ما كتبدلش فيهم لوندا، دونك ما كتبدلش فيهم لا فيتاس، عندهم لا ميم فيتاس. هادي الا كانت اوند انسيدونت رمز ليها ب اي، وهادي اوند ديفراكتي رمز ليها ب دي. دونك في ديال لوند انسيدونت ايكالا في ديال لوند ديفراكتي. ان انسيدونت ايكالا ان ديفراكتي. لوندا انسيدونت ايكالا لوندا ديفراكتي. مفهومة؟ هذه هي ظاهرة الحيود، هي اللي كتوقع ليا بهاد لا بروسيدور. مزيان، بقات لينا حاجة وحدة اللي هي ميليو ديسبيرسيف أو الوسط المبدد. الوسط المبدد يعني بأبسط شرح نقدر نقولو ليكم هو واحد الوسط اللي الفيتاس تاعو، الفيتاس تاع الانتشار أو سرعة الانتشار ديبون، تتعلق بالفريكونس. اون فوا الفيتاس دو بروباغاسيون كون كتعلق بالفريكونس، دونك سي ان ميليو ديسبيرسيف. حنا قلنا بان في ايغال في هاد لي زوند اللي عندنا في ايغال ا شنو كنا قلنا؟ لوندا سور تي او بيان لوندا فوا ان. ان داخله في لا غولاسيون تاع الفيتاس، دونك مباشره في هاد لي زوند اللي كنهضروا عليهم بيريوديك راه ضروري حنا خدامين في ان ميليو ديسبيرسيف، كار لا فيتاس ديبون de la fréquence. عندنا deux exemples هادو دائما عارفهم. لا surface d'eau يعني الموجة اللي كتكون على سطح الماء سي فيها ميليو ديسبيرسيف، وبالنسبة للغ ميليو نون ديسبيرسيف. هادشي غادي نتعرفوا عليه في التمارين، يعني كل ما درنا يعني بليزيور اكزرسيس غادي نعرفوا مجموعه تاع الاسئله اللي تقدروا تحطوا لينا سواء في الامتحان، سواء في لي سي سي، في لي كونترول كونتينيو اتسيتيرا.
دونك نكون وصلنا لاخر فقره من الدرس. الى عجبتكم لا فيديو حاولوا تشاركوها مع الاصدقاء تاعكم، تابونا في لاشين، دعمونا بجيم الى عجبكم المحتوى وبغيتونا نكملوا فيه. ان شاء الله غادي نبداو في نعطيو تمرين بعدا دابليكاسيون، ان اكزرسيس دابليكاسيون، نكملوا الفقره الاخيره اللي هي تاع الموجات ou bien les ondes lumineuses، ومن بعد ندوزو لي زيكزارسيس ونكملو ان شاء الله في المجزوءة الثانية تاع النيوكليير.